تراث، بجد تراث. يعني كل واحد فينا مهما كان عايش في القاهره او عايش في اي مكان ما، ليه اصل. الاصل ده بتلاقيه ينتمي مثلا للشرقيه، للمنوفيه، للغربيه، للدقهليه، لمنيا، لاسيوط. ففي حاجه اسمها الاكل الفلاحي. ايه الاكل الفلاحي بقى؟ يعني مثلا كده لما بيكونوا مثلا شويه محشي كرنب مسقيين معلقه سمنه بلدي ومعمولين مع البطه، ده الاكل الفلاحي. بس انا مش عامله الكلام ده النهارده. انا النهارده بقى جايبه لكم مكرونه محمره بطريقه معينه مع شوية بطاطس مطبوخة مع حتة فرخة كده محمرة بتتبيلة معينة. طب يا سارة، احنا عارفين ان البطاطس المطبوخة بتتاكل مع الرز بشعرية، والله يا جماعة هو ده المفروض، لكن زي ما قلت لكم الأكلة دي أصيلة مأصلة. أنا عايزة الناس بقى اللي هي أصلها كده فلاحي، الناس اللي ليها أصل كده، يعني هم فاهمين أنا بتكلم عن إيه. الأكلة دي حلوة قوي مع بعضها. أنا عايزة أقول لكم إن في ناس معينة لما بتحب، أنا مش هقول بقى مين، لما بتحب يعني تفرح ازواجها تعمل لهم الاكله الحلوه دي، لان مامتها بتبقى ايه يعني والدته او والده، يعني في تاريخ مع الاكله دي. يعني في اكله كده بناكلها تلاقي ليها تاريخ، ليها طعم. انا بقى النهارده جايبه لكم الاكله دي، مكرونه محمره شويه بطاطس مطبوخين عسل ومعاهم بقى فرخيه كده على بعضها كده كامله، مش هنقطع بقى، لا على بعضها بتتبيله معينه. يا لهوي يا بجد يا لهوي. يلا بينا بقى نتكلم عن المقادير بتاعت الاكله الحلوه بتاعتنا دي. اول حاجه هنعمل مكرونه محمره. المكرونه المحمره دي هنحتاج كيس مكرونه، وهنحتاج 3 معالق كبيره صلصه، ميه مغليه، شوربه، ملح وفلفل اسود، كمون، بابريكا. بس كده دي المكرونه المحمره. المكرونه المحمره دي احنا كده كده بنعملها مع بعض، وتقدري تستخدميها. حلو الكلام ده ما شاء الله يعني. وتقدري تستخدميها في اي حاجه، يعني مثلا مكرونه محمره مع بانيه، مكرونه محمره مع كفته، مع شيش طاووق، مع اي حاجه. طيب هنعمل معاها كمان البطاطس المطبوخه. البطاطس المطبوخه هنحتاج لبصلتين كبار مفرومين، معلقه صغيره ثوم مفروم، لتر عصير طماطم، وشوربه، واتنين معلقه صلصه، 4 حبات بطاطس مقليه مكعبات، مقطعه مكعبات، ملح وفلفل اسود، وكمون وبابريكا، ومعلقه سكر. طيب هنحتاج كمان علشان نعمل الفراخ، طبعا فراخ مسلوقه، هنحتاج لفرخه كبيره كامله مسلوقه، معلقه كبيره كاتشب، معلقه كبيره صلصه طماطم، ملح وفلفل اسود وبابريكا، بهارات مشكله، ومعلقه سمنه، ومعلقه زيت، ولو في رشه جوز الطيب. حلو الكلام ده كله. حلو حلو ان انا قلت عايزه ميه مغليه. حلو برضو ماشي. يلا بينا هنعمل ايه؟ اول